Donc اليوم on va essayer de découvrir c'est quoi XML. On va essayer d'aller étape par étape من le niveau 0 حتى إن شاء الله le niveau un peu avancé. XML c'est une abréviation ديال Extensible Markup Language. Donc غادي ناخذوا هاد الX والM والL غتعطينا XML. Abréviation ديال Extensible Markup Language. اللي غنقولها بالفرنسي نقولوا langage de balisage او langage extensible de balisage. ما عرفتش كيفاش كترجم بالضبط اين وحده غنسبقوها. فوالا دونك extensible markup language. markup هي هاد الام هي اللي مشتركه ما بين ال HTML. الML هي اللي مشتركه ما بين ال HTML وما بين ال XML. HTML حتى هي markup language. Ça veut dire quoi markup language؟ فيما كتشوف ان لونغاج دو باليزاج كتفهم اوتوماتيكمون انه غادي يخدم بدي باليز، سيتادير غادي تلقاه في لو كود ديالو فاش غادي تكتب لك غادي يكون بحال هذا الشكل. فوالا فيه دي باليز، يعني شي حاجه اللي كتكتب ما بين انفيريور او سوبيريور. هذا فاش تسمع لونغاج دو باليز كتعرفوا راه غادي تكتب بحال هكاك markup language. تري بيان. دونك نشوفوا هذا اللونغاج ديال الاكس ام ال اشنا هو الدور ديالو. اسكو سي لا ميم شوز كو l'HTML؟ دونك سي une spécification proposée par le W3C en 1998 ولا غتلقاو كاين اللي كيدير 96 et qui s'est imposé comme un standard incontournable. يعني هو تبروبوزا من W3C ومن بعد ولا ان ستاندار تفقوا عليه في الانفورماتيك. سي ان ستاندار دو باز في الانفورماتيك كي انكونتورنابل اللي تري utilisé. on va voir que il est très important. زعما الاكس ام ال ما يمكنش شي واحد يكون في لا بارتي ديفلوبمون وما يكونش تعرف الاكس ام ال. Voilà, le langage XML est un format général de documents orientés texte. Donc l'XML كيمكننا اننا تنصوبوا دي دوكيومون بحال نقولوا دي دوكيومون مكتوبين comme un texte lisible. On va voir par la suite. C'est un sous-ensemble de SGML. Donc كان قبل من واحد لو لونغاج اللي سميتو ال SGML هو هذا، وبحال نقولوا هو المير هو البارنت ديالهم. فمن هذا الاس جي ام ال جا من تصاوب واحد لو لونغاج enfant اللي هو ال HTML الخاص بالويب. ال SGML كان فيه بروبليم ديال يعني الكومبلكسيتي، كان هو صعيب شويه داكشي ما قدروش يخدموا به ديريكتومون في اي حاجه وما زعما بلا ما يكريو هاد لي زونفون ديالو. دونك جا لو لونغاج HTML. دونك كما كتعرفوا لو لونغاج HTML سي ان لونغاج سبيسيفيك بور لا كرياسيون دي باج ويب. اي ابري يعني في l'historique après عاد تكريا لو XML. l'XML تكريا pour d'autres objectifs donc pas nécessairement la création ديال لي باج ويب. عنده يعني ديجا هو عنده plus d'avantages على l'HTML. دونك نتوما ديجا فو كونيسي سي كوا l'HTML وكتعرفوا بان l'HTML فيه دي باليز اللي هما ستاندار، يعني كيتحفظ عارف هاد لا باليز لاش تطلق وهاد لا باليز لاش تطلق اكسيتيرا. عنده هو لونغاج دو باليزاج وي، ولكن يعني ريسترا ما انت ما كتقدرش تزيد دي باليز. فيه دي باليز بري ديفيني بحال دابا فاش جينا نقراو HTML5 كاينين دي باليز بري ديفيني اللي تزادوا ولا لي زاتريبيو اكسيتيرا كاينين. يعني حنا لوبجيكتيف ديالك فاش تنقول شي حد راني كنتعلم في HTML سورتو HTML الاول راك غير تتعرف كل باليز لاش تطلق وكيفاش تخدم بها ودير دي زيكزامبل دي زيكزارسيس في هذا السونس تتبراتيكي هذوك لي باليز كي اكزيست. سي با لو كا بالنسبه للاكس ام ال. دونك هاد HTML حيت هذوك لي باليز اكزيست بري ديفيني فهو لاق لينا بور لا كرياسيون ديال لي باج ويب وما قدروش انه يعاودوا يستعملوه يعني لا ريوتيليزاسيون ديال هاد لو لونغاج هذا باش يديروا حوايج اخرى. فبقى ريسترا على هذا لوبجيكتيف ديال الكرياسيون ديال لي باج ويب. من هنا جات الفكره انهم عاودوا صوبوا ان نوتر لونغاج حتى هو دو باليزاج ولكن ماشيش بحال يعني زاد هاد النقص اللي كاين في HTML ديال ان فيه دي باليز محدده فما تيخليكش تخدم في بزاف لي دومين كتخدم على لي باج ويب. هو اللي حاولوا يتجاوزوه في الاكس ام ال.
الاكس ام ال حاولوا انهم يكرييو واحد لو لونغاج حتى هو دو باليزاج، ولكن ماشي هما اللي كاتبين لينا لي باليز. يعني انا دابا فاش غنجي نبدا نتعلم الاكس ام ال ما غنتعلمش لي باليز نقول هذه لاش تطلق هذه لاش تطلق، نو غنشوفوا كيفاش كنخدموا سانتاكسيكمون، كيفاش لي ريغل ولا اون فا كريي دي موديل اكسيتيرا. مي حنا اللي كيكون عندنا لا ما اننا نكريو لو دوكيومون اكس ام ال كوم اون فو على حساب فين بغينا نخدموا به. هانتوما غتشوفوا في لي زافونتاج انه يستخدم في بزاف ديال لي كونتكست توتالمون ديفيرون. Voilà, donc les avantages de l'XML. XML est un langage XML utilise un langage humain et non informatique. Donc في الكتابة ديال هذاك لو دوكيومون XML نقدروا نستخدموا un langage humain. يعني مثلا انايا نكتب دي مو في لي باليز ديولي ولا في وسط لو تكست شي حاجه مفهومه، انت اون فوا كتشوف هذاك لو دوكيومون XML واخا لا ستركتوراسيون ديالو سو فورما دو باليز مي تيكون واضح ليك، تيجيك بسيط. انا نعطيكم اكزامبل من الاول بحال دابا هاد ليكزامبل هذا، سا سي ان دوكيومون XML تيجيك ليزيبل. هنا تتشوف لا باليز سميتها ستاجير، وحده اخرى ستاجير سون اس، وحده نيم اي، فيها واحد النمره نو خالدي برينو احلام جروب تي دي ام اكسيتيرا. دونك كيبان لك انه سي ان دوكيومون ليزيبل واضح، اون بو لو لير وكتقدر تفهم اشنو فيه قبل ما تكون كاع عارف شنو هو اكس ام ال. فوالا دونك الي ليزيبل اي كومبريهنسيبل مفهوم. اكس ام ال اي اكستنسيبل، من هنا جات السميه ديالو ديك الاكس اكستنسيبل. فاش تنقولوا على شي حاجه اكستنسيبل سيتادير اون بو اجوتي اوتر شوز، ومن هنا جا لافونتاج ديالو او كونترير كو لاش تي ام ال. دونك لاش تي ام ال ني با اكستنسيبل، فيه دي باليز بريديفينيت كتجي نتايا كتخدم بهم، تكون يعني ضبطيهم وغتولي يعني تخدم بهم بسرعه كبيره، ولكن tu peux pas créer des balises propres ديالك. au contraire في الاكس ام ال tu peut créer ou définir les propres balises et les propres attributs. Donc حنا غنشوفوا ان في ان دوكيومون XML صاوبتو انا حر نصاوبو نسمي لا باليز كيما بغيت، غير عندي واحد مجموعه القواعد اللي خاصني نحترمهم. نسمي باليز ستاجير ولا نسميها ستودنت ولا نسميها اللي بغيت انايا كنسميها ماشي مشكل. دونك اكستنسيبل c'est-à-dire on a des balises propres à nous. Voilà, un document XML peut être validé par des règles strictes contenues par les DTD ou les schémas décrivant sa structure et la hiérarchisation des documents des données. Donc حنا غنشوفوا اننا عندك الحق تخدم بالسميه ديال لا باليز اللي بغيتي ولي باليز اللي بغيتي، ولكن انت اوسي عندك الحق انك ديفيني واحد الفيشي اخر اللي حتى هو تيكون ان دوكيومون اكس ام ال، سورتو الا غتخدمنا بان فيشي كون فا ابلي لو شيما، او سينو نقدروا نديفينيو ان دوكيومون كي ني با اكس ام ال اللي هو لو فيشي دي تي دي اللي كنكتبوا فيه لي ريغل ستريكت ا سويفر. يعني انا اللي غنكتب لي ريغل اللي غادي خاص من بعد هذاك لو دوكيومون اكس ام ال يفيريفيهم، الا ما فيريفياهمش ما كيتسماش فاليد، ولا فيريفياهم يعني طبق هذوك لي ريغل هذيك الساعه كيتسمى ان دوكيومون فاليد. اون فا هذا الشيء من بعد ان شاء الله. دونك سيباراسيون ستريكت من اهم لي زافونتاج ديال الاكس ام ال هي لا سيباراسيون ستريكت انتر الكونتوني et présentation. Le contenu de la mise en forme est rigoureusement séparé de la structure du document XML. Donc حنا غنشوفوا من بعد اننا في الدوكيومون XML فاش كنكتبوه عادي فيه دي دوني دو تكست دي انفورماسيون ا انريجستري، اما تو سكي ميز en forme ما تيكونش فيه نهائيا. سيبوزون حنا بغينا نديرو ميز en forme من بعد راه حنا غنخدموا بالادوات ديالها اللي حتى هما XML ولكن كيكونوا سيباري، كتسمى الاكس اس ال تي، يعني واحد لي فوي دو ستيل سيباري. وهذه من اهم لي زافونتاج ديال الاكس ام ال. فهكذا كيخليونا انه نفس لو دوكيومون اللي كيكون عندي اكس ام ال نقدر انني نافيشيه في واحد لا باج ويب من بعد، يعني ندير له ان ستيل ونافيشي مثلا المعلومات اللي فيه على شكل تيبل. نقدر هذاك نفس لو دوكيومون نشدو انا نافيشيه في واحد لا باج في واحد لابليكاسيون موبايل بشكل اخر اكسيتيرا. يعني كنستغلوا نفس لي دوني XML وكنبدلو غير في الديزاين وكنستغلوه de façon totalement différente. Voilà, parmi les avantages aussi, XML est un format standardisé, donc les standards هذه اتفقنا عليها, ouvert, ne nécessitant aucune
ليسونس. دونك 3 ما كتحتاج انك غادي تاخذ شي يعني تخلص شي حقوق ولا الي sans licence intégralement basé texte et qui peut être associé à n'importe quel jeu de caractère. دونك هنايا كنقدروا نخدموا n'importe quel jeu de caractère. on va voir يعني ان عنده واحد الانكودين كيجمع جميع لي كاركتير عادي تخدم بهم. يعني اللغه اللي عندك كتجي تخدم بها ماشي مشكل. dernière اولا avantage ديال الاكس ام ال هو ان الاكس ام ال سي ان لونغاج تري اوتيليزي اللي نقدر نخدموه في دي كونتكست ديفيرون. مثلا نقدروا نخدموا به ك pour stocker les informations, pour échanger les données entre les applications. aussi كاينين عندنا pas mal d'applications ولا des logiciels qui utilisent les fichiers XML comme fichiers de configuration etc etc. دونك هادشي غادي تبداو تشوفوه au fur et à mesure فاش تخدموا بلي زوتي غتبداو تيبان لكم كيفاش هذاك الاكس ام ال راه عنده يعني اشاك فوا كتلقاو ان دوكيومون اكس ام ال اللي تكريا باغ ديفو من عند لوجيسيال. مثلا فيجوال ستوديو كيستخدم اوسي الاكس ام ال pour des fichiers de configuration etc. c'est-à-dire en résumant c'est-à-dire que الاكس ام ال هو ميم سي كيتشابه مع ال HTML من حيث انهم هما بجوجهم سو سون دي لونغاج دو باليزاج يعني غيتكتبوا بشكل ديال لي باليز ولكن كيختلف معاه في اشياء كثيره. اول حاجه كيختلف معاه فيها هي ان XML est extensible, c'est-à-dire que moi-même je peux créer les balises alors que l'HTML non. aussi il est utilisé dans des contextes différents. غنخدموا به لاشياء مختلفه ماشي بالضروره عنده هدف واحد. لو دوكيومون XML فاش كيتصاوب نصاوبوه مزيان يكون بيان فورمي اي فاليدي راه يستغل مجموعه اشياء alors que le document HTML راه هو c'est pour créer une page web. هذا هو الهدف الوحيد ديالو. voilà donc remarque plusieurs technologies et langages qui se sont développés autour de l'XML. Ceux-ci enrichissent les outils pour la manipulation des documents XML. voilà donc une liste. يعني من وراء ما كان عندنا الXML يعني تصاوب لو لونغاج XML جاو من وراء مجموعه ديال لي بارتي ولا ديال لي لونغاج اللي حتى هما سو سون دي تكنولوجي اكس ام ال ولكن عندهم دي رول بريديفيني يعني واحد الدور فقط. وحنا ان شاء الله لو كور ديالنا غنحاولوا اننا نشوفوا فيه لا ماجوريتي ديال هادشي. يعني لو كور ديالنا اليوم هو اننا نعرفوا كيفاش نخدموا بان دوكيومون اكس ام ال اشنا هو دوكيومون كيفاش كيتكتب الكتابه الصحيحه ديالو اكسيتيرا. هذا هو الهدف ديال اليوم. ان شاء الله من بعد غادي نخدموا على اشنا هما لي شيما اكس ام ال كيفاش كيتكتبوا لاش تيليقوا كيفاش كنخدموا مع دوكيومون اكس ام ال وشيما اكس ام ال اكسيتيرا. ابري غادي خاصنا نشوفوا اشنا هما هاد الاكس اس ال تي اللي دوينا عليهم قلنا بور فير لا ميزون فورم كيفاش كنقدروا نخدموا بهم كيفاش يخدموا مع دوكيومون اكس ام ال باش يديروا ليه لا ميزون فورم اكسيتيرا اكسيتيرا. او سي الاكسبات نشوفوا اشنا هو لاش تيليق اكسيتيرا. فوالا دونك هذا هو الكور ديالنا. داكشي علاش قلنا ان حنا اكس ام ال غادي نتعمقوا فيه. غنشوفوا كيفاش كيتكتب ان دوكيومون عادي اكس ام ال ومن بعد غنشوفوا كيفاش نصاوبوا لي شيما اكس ام ال اكسبات اكس اس ال تي اكسيتيرا الحوايج الاخرين صافي. فوالا دونك اون فا كومونسي لوبجيكتيف ديريكتومون. دونك لوبجيكتيف ديالنا اليوم هو اننا نشوفوا كيفاش كنصاوبوا واحد لو دوكيومون اكس ام ال يكون بيان اكري كنسميوه حنا بيان فورمي. C'est bon. Pour qu'un document XML soit correct, il doit d'abord être bien formé. Et ensuite être valide. Donc un document XML خصو يتوفر فيه جوج الحوايج. خصو يكون بعدا بيان فورمي يعني مكتوب مزيان ومن بعد يكون فاليد يعني كيطبق واحد لو موديل. احنا نشوفوا لا بروميير كونترانت يعني هاد بيان فورمي اي دو ناتور سينتاكسيك يعني عندها علاقه مع لي ريغل ديكريتور مع الكتابه واش هي صحيحه ولا ماشي صحيحه. بحال مثلا انت الا غادي تجي تكتب لا باليز اي ام جي اللي عندك في فلاش تي ام ال ودرتي لا اي ام ودرتي جي عوض جي راه غلطه كتابه سينتاكسيكمون خطا. نفس هنايا القضيه غنوري واخا ان انت من حقك تكتب لي باليز اللي بغيتي ولكن عندك واحد المجموعه ديال لي ريغل خاصك تسويفيهم. الا ما سويفيتيهمش في الكتابه فغيكون عندك لو دوكيومون ني با بيان فورمي يعني فيه اخطاء دو سينتاكس.
اوكي فيه اخطاء ديال السانتاكس بحال دابا فاش تخدموا في لاش تي ام اف في سي كدير ديك بوين فيرغول ولا كتكتب برانت اف صحيحه ولا بحال هكا الا غلطتي في الكتابه كتسمى ايرور دو سانتاكس. دونك حنا هنايا الا غلطتي في الكتابه ولا ما طبقتيش القواعد اللي غنشرحوهم كيتسمى عندنا لو دوكيمون ني با بيان فورمي. الا تجاوزنا هذه المرحله وقلنا بانه الى بيان فورمي يعني كتبناه مزيان سويفون لي ريغل اللي غنشوفوا، كاينه مرحله واحده اخرى هي نفيريفيو واش الي فاليد. دونك لا سكوند كونترينت est de nature structurelle. Le document doit respecter le modèle d'organisation. يعني هذه هي ان شاء الله اللي غنشوفوها في الحصه الجايه. كنحاولوا ديك الساعه يكون عندنا واحد لو موديل اللي كتبناه بالدي تي دي ولا باللي شيما اللي فيه القواعد. مثلا كنقولوا ان واحد ستاجير خاص تكون عنده نقطه واحده. فاش تجي انت تكتب في الاكسامل ستاجير عنده 2 نقاط غيكون خطا ماشي كتابه، خطا في ستركتورال يعني ما تبعتيش القاعده اللي كتبتيها، انت كتعطي شروط خاصها تطبق. سي بون دونك ديك الساعه غنقولوا بان لو دوكيمون الا كاتبو انت مزيان غنقولوا لي بيان فورمي ولكن ني با فاليد، يعني عنده الخطا ديال الفاليداس. فحنايا غادي نحاولوا كيف نصاوبوا دي دوكيمون بيان سور اللي غيخدموا من بعد خاصهم يكونوا بيان فورمي ويكونوا فاليد بجوج. Un document XML est généralement contenu dans un fichier texte dont l'extension est .xml. Donc, أنا فاش تنجي نبغي نكريي un document XML كندير له l'extension .xml. باش تنخدم كنقدر نخدم بأي éditeur de texte ماشي مشكل. كنجي مثلا هنا هاو دابا الباج عاديه فيما بغيتي تخدم انت لي تيست تاعك دير نيو ولا تحل نيشان شي ايديتور نوت باد ولا فيزيول كود ولا اللي بغيتي وتحل مثلا هذا غنحلو هنايا باقي كاع انا ما خدمتش فيه دابا انا غيتحل ليا بالفيزيول كود. دونك المهم فاش غادي تحل لك في اي لوجيسيال واخا نيت نوت باد ولا هذاك البلوك نوت من الاول غادي دير مثلا هنايا سميه اللي بغيتي تيست والمهم انا عندي هي ليكستونسيون غادي خصها تكون .xml. فوالا يكون .xml ضروري يكون .xml في الاول. دونك هذا هو فيشي xml ها هو test.xml. اش غنكتبوا فيه احنا غنشوفوا دابا. فوالا دونك le document se découpe en 2 parties consécutives qui sont le prologue et le corps. Donc الا غنجيو نقسموا ان دوكيومون XML بداكشي اللي فيه غنقولوا ان فيه 2 الاجزاء. كاين فيه واحد الجزء اللي كيتسمى لو prologue وجزء اخر اللي كيتسمى لو corps. Les commentaires et les instructions de traitement sont ensuite librement insérés avant, après et à l'intérieur du prologue et du corps. Donc كاين هاد 2 الحوايج هادو اللي غنشرحوهم vers la fin اللي هما سميتهم les commentaires او les instructions de traitement. هادو يقدروا يتواجدوا في البرولوج يقدروا يتواجدوا في لو كور. الدنيا هانيه فيما بغينا نحطوهم ولا احتاجينا نحطوهم كنحطوهم ماشي مشكل. Voilà. La structure globale d'un document XML est la suivante. Donc, en général, c'est qu'on dit بحال هاد الشكل كي قلنا كيكون فيه واحد لا بارتي برولوج tout de suite. هنا درنا لي 3 بوينتيي بور زعما الا كانوا عندي هاد لي كومونتير ولا لي انستركسيون دو تريتمون الا كانوا ماشي بالضروره. ومن بعد كتدوز المرحله ديال كيكون عندنا واحد لو كور اللي كيبدا بواحد لا باليز وكيسالي بها. حنا نشوفوا سي سكون ابل ليليمون راسين. دابا نبداو نشرحوا كل حاجه. دونك اول بارتي في الفيشي XML هو لو prologue. Le prologue contient 2 déclarations facultatives mais fortement conseillées ainsi que les commentaires et les instructions de traitement. Donc هاد لا بارتي prologue ضروري غيكون فيها هاد لو بروميير هاد لا بروميير لين هي علاش كندويو حنا هي علاش نقدروا كاع نسميوها prologue بوحدها ولكن تجاوزا نقدروا نقولوا ان ممكن يتزادوا ليا هنا حتى لي كومونتير اي لي instructions de traitement. instructions de traitement هي اي حاجه باديه بهاد inférieur point d'interrogation inférieur supérieur point d'interrogation supérieur. دونك هذه ماشي مشكل حنا نشرحوها من بعد. المهم هنا تقدر تكون حنا دابا كنشوفوا هاد بروميير لين اش غتكون فيها. هذه حتى هي راه كتسمى انستركسيون دو تريتمون كي حنا دابا حنا نقدروا ميم نسميوها البرولوج. فوالا لا لين d'introduction d'un document XML اي دونك هي هذه اللي غتكون في الاول اش تتكون نديروا فيها ضروري inférieur point d'interrogation XML هكا تنخدموها با ديسباس ما كاينش اسباس. الا درنا لي زيسباس هكذا كيتحسبوا اخطاء.
اوكي. الخطا يقدر يجيك من ليسباس، يقدر يجيك من المينيسكول والماجيسكول، حيت ليكس ام ال لي سنسيبل على كاش جو سيبوز راني دايره في لو كور هنا غادي نشوفوها. يعني هذه اكس ام ال مينيسكول ماشي ماجيسكول، درتي غلطتي في شي ماجيسكول مينيسكول كيمشي لك ماشي بحال لاش تي ام ال. لاش تي ام ال الدنيا هانيه ني با سنسيبل على كاس الوغ كو الاكس ام ال لا. فوالا دونك كندير اكس ام ال تعطيها لا تريبو فيرسيون كيكون فيه هي 1.0 ولا 1.1 هما لي دو. الانكودين هما لي كاركتير اللي غنخدموا بهم، كتعطي هنايا ان كود وكتقدر تزيد هاد الستاند اللون. ستاند اللون هي واحد لا بروبريتي اللي كتكون فيها يا نو، وحنا نشرحوا كل حاجه بالتفصيل. دونك سيت لين permet donc d'indiquer la version de l'XML utilisée, le jeu de caractères utilisé et l'autonomie du document اللي هي stand alone. Voilà, donc pour la version كنقدروا نحطوا 1.0 ولا 1.1 هادو هما les versions ديال l'XML اللي كاينين، sachant que la très grande majorité des documents sont en version 1.0 et que la version A .1 est assez décrié، c'est-à-dire que حنايا غالبا كنخدموا بهاد 1.0 ما هاد 1.1 ما نقدروا نتجاوزوها، ما كنخدموش بها، يعني بلا ما تنصدعوا راسنا تنخدموا ب 1.0 صافي. الانكودين بالنسبه للانكودين هو هنايا يعني كيحدد النوع ديال لي كاركتير اللي بغيتي تخدم به. تقدر دير انكودين وتختار واحد في هادو اللي عطاكم هنا في لا ليست. دونك كتقدر كاينين عندنا جوج ديال لي نورم. دونك تقدر دير هنايا UTF 8 ولا UTF 16 هنا، سيتادير كو لي كاركتير يا اما غيكونوا على 8 ديال لي بيت اولا 16، مع العلم انه نفس لو دوكيمون. هنا خصنا نردوا البال ان مثلا عندك نفس لو دوكيمون الا درتي فيه UTF 8 راه وعاود بدلتي نفسه حيتي غير ديك UTF 8 ودرتي 16 راك انت بحال كتضوبل ليه لا طاي ديالو. علاش؟ لان عوض ما يكون كل حرف كيتكتب في ان نوكتي يولي كل حرف كيتكتب في دو زوكتي. سي بون. دونك غادي تحتاج غتكتب انت هذاك اللي احتاجيتي ليه، سينو الا ما بغيتيش ديرو راه باغ ديفو كيتخاد اليو تي اف 8. يعني حنايا هاد لي الفيرسيون ولا هاد انكودين الا ما كتبتوش ها اليو تي اف 8 اي لونكودين بري باغ ديفو، الا ما كتبتي حاجه كيدوز ليا اليو تي اف 8. فوالا دونك كاينين دوطخ مثلا لي زوطخ لونغاج عربي اكسيتيرا كتختار دوطخ نورم باش يبانوا لك هذوك الحروف مقادين مزيان. فوالا دونك بور لا propriété stand alone il désigne l'indépendance du document au sens où il n'existe aucun élément externe qui puisse altérer la forme finale du document XML fourni à l'application par le parseur, les références d'entité, valeurs par défaut, etc. Donc هاد stand alone هادي الدور ديالها هي انك نتايا فاش كتقولها ستاند اللون هنايا ناو، يعني كتقول ان ما كاينش شي دوكيومون اللي اكسترن بغي انا هاد لو فيشي راه خدام به. نعطي مثلا باش تقريبا حنا فاش تنخدموا في الباج اتش تي ام ال فاش تنجيو نبغيو نخدموا في جافا سكريبت ولا سي اس اس كنقدروا ان الكود ديال سي اس اس مثلا نحطوه انترن عندنا في نفس لا باج ولا نحطوه اكسترن. الا حطيناه انترن يعني ما محتاجش لشي فيشي اكسترن ديال الميزون فورم، ما عنديش شي فيشي اكسترن خدام غير كل شيء كاين وسطي، فانا هاد ستاند اللون كندير ليها ناو، يعني انا ما متعلق بحتى حاجه اكسترن. الا كنت متعلق بشي حاجه اكسترن فانت كدير ليها يس باش تقول انه راه عندك على راه كتنتظر واحد لا سورس الاكسترن في شي اكسترن تخدم به. بيان سور حنا هنا ما كندويوش على السي اس اس، غندويو على مثلا دي تي دي ولا اوتر اللي غنشوفوهم من بعد دي زيليمون اللي غادي يكون يقدر يخدم بهم لو دوكيومون ديالنا. Voilà, donc ce champ prend les valeurs yes ou no, يعني بحال بوليان. Dans la pratique, elle n'a pas grand intérêt et vous pouvez l'ignorer. Donc حنا هنا juste pour expliquer que ça existe. حنا غنشوفوا من بعد اننا on peut même ignorer la première ligne كامله من غير les attributs ديالها. Si l'attribut stand alone est omis, يعني الا ما دارش c'est la valeur no qui est prise par défaut. Donc الا ما درتيش راه كيتخاد وكانك كتبتي stand alone égale no. Donc الا كنتي انت غادي تعذب راسك باش دير لينا stand اللون ايكال نو غير بلاش، حيت لما درتيهاش هي هكا غتؤخذ انها فيها نو. دونك تقدر دير يس فاش تحتاج تبغي الياس، اما النو راها تعرف باغ ديفو.
Très bien. Donc هنايا exemple s'il n'y a pas de DTD حيت دابا لو فيشي XML يقدر يخدم بان فيشي DTD ديال القواعد. s'il n'y a pas un DTD ou si elle est interne دونك الا كنا كاتبين حنايا القواعد في وسط الفيشي يعني خدامين به interne بحال في HTML فاش نخدموا بال CSS interne le document est autonome donc la valeur ديال stand alone peut être définie AS. Si la DTD référencée est externe, la valeur de cet attribut doit être définie à now. Ok, donc أنا قبيله قلبت لكم المفهوم. فاش كتكون فاش تكون هي راها ما مأثراش بشي حاجة اكسترن يعني ما محتاجة حتى حاجة اكسترن. فاش كتكون نو ديك الساعة عاد كتكون خدامة بشي فيشي راه اكسترن صافي. Voilà, donc les attributs encoding et stand-alone sont facultatifs يعني يقدر انا ما نديرهمش وكتبت البرولوج الا بغيت نكتبو نقدر نسامبليفي وندير غير هاد XML وندير فيرسيون. الا درت البرولوج ضروري ندير فيرسيون 1.0 نسد بلاش ما ندير الانكودين و stand alone. الا ما درتش الانكودين راه غيتخاد ليا UTF باغ ديفو. الا ما درتش stand alone راه غيتخاد ليا no par défaut. C'est bon. نو بار ديفو c'est-à-dire شنو قلنا نو بار ديفو c'est-à-dire que بحال تتقول راه غيكون عنده فيشي اكسترن يخدم به الا باغي يخدم به ماشي مشكل. Voilà, le prologue aussi n'est pas obligatoire et dans ce cas le comportement par défaut est utilisé. Donc au cas où انت اصلا ما درتيش داك السطر الاول كله البرولوج الا ما درتيش فهو غادي تعتبر بحال كاين وبحال درتي فيه ديك فيرسيون 1.0 الانكودين UTF ويت هادو هما اللي يخدموا باغ ديفو واخا الا ما كتبتوش. دونك مي نتوما تخدموا الا خدمتوا امتحان تيوري كتبوا لو برولوج على الاقل بالفيرسيون يتكتب صافي. حنا كندويو غير كوتي براتيك غادي يدوز يعني هذاك الباج زور غادي يدوزو كانه مكتوب. فوالا دونك من وراء هذاك سميتو رجعوا هنايا لا سينتاكس من وراء لو برولوج قلنا كيقدروا يكونوا عندنا لي كومونتير لي زيكسبرسيون لي انستركسيون دو تريتمون. كاين عندنا لو كور كيبدا بهاد الروت اليمنت اولا ليليمون راسين هو الاول غنشوفوا اشنا هو. Donc l'élément racine est lui aussi obligatoire. هذا ضروري خصو يكون. Cet élément est une balise unique سطروا عليها 20 سطر dans le document. Elle encadrera le contenu de votre document XML. Donc هي أول باليز كتحل نساو علينا البرولوج هي اول باليز كتحل واخر باليز كتسد. هذه هي اللي سميتها ليليمون راسين وضروري خصها تكون وكتكون اون سول اونيك ما كتعاودش. نوبليون با كو اكس ام ال سنسيبل على كاس. انا كتبتها لكم هنا اشنو كتعني سنسيبل على كاس هي راه كيفرق ما بين المينيسكول والماجيسكول. باغ كونسيكون الا سميتي شي باليز عندك تاغ هي اصلا تاغ راه هي باليز. المهم الا كتبنا تاغ راه سي با لا ميم شوز كو الا درنا تاغ افيك تي ماجيسكول مختلفين. علاش؟ لان اكس ام ال لي سنسيبل على كاس. دونك فاش يكون عندنا شي لونغاج اللي كنبداو نتعلموا ليه كيكون سنسيبل على كاس كيخصنا نبداو نردوا البال ليكريتور ديالنا اش كنكتبوا باش ما نوقعوش في المشاكل. دونك بور نوتر اكزامبل مثلا هنايا غادي نديرو شوف واحد ليكزامبل هذا دابا عندي درت انا ان برولوج درنا اكس ام ال فيرسيون 1.0 عطينا واحد لونكودين من هذاك لو طابلو اللي عندنا باغ لا سويت درنا واحد لا باليز اللي هي اللي تحلات وتكتب داكشي اللي غادي تكتب وفي الاخير هي اللي غتسد. دونك حنايا هاد لا باليز هادي اولا هاد ليليمون هادي هي اللي غادي تعتبر ليليمون راسين. تري بيان دابا غندوزو الا تعرفنا على ليليمون راسين غندوزو لهاد الجزء هذا ديال لو كونتوني. دوكيومون اكس ام ال من غير لو برولوج وليليمون راسين اش كيقدر يكون فيه؟ دونك يقدر يكونوا فيه دي زيليمون بصفه عامه يعني دي باليز حنا نشوفوهم. لو دوكيومون اكس ام ال اي اورغانيزي سو فورم ديليمون دون لا اي ليليمون راسين. واحد فيهم هو ليليمون راسين تيتكتب المره الاولى وتسد وما يبقاش يتعاود. ان ليليمون اي فورمي دون باليز او فونت d'un contenu et de la balise fermante correspondante. donc بصفه عامه ليليمون هذا هو لو شيما ديالو كتبداه كدير باليز تسميها انت اللي بغيتي. المهم خاصك دير هاد انفيريور سوبيريور
اللي بغيتي ولا على حساب ليكزارسيس اللي تعطالك والبروبليماتيك اللي عندك. المهم كتكتب داكشي اللي عندك يتكتب هنا، تنشوفوا ممكن نكتبوا نيمبورط كوا اون فا وكدير هاد السده ديالها بسلاش بحال كيف نخدموا في لاش تي ام ال. غير هنا الفرق ان لا باليز نقدر تكون حنا اللي كاتبينها ولا خدامين بها في واحد لابليكاسيون ما كايناش، يعني الناس الاخرين ما تيعرفوهاش. Voilà. وهنا كيكون un contenu. Donc en général c'est ça. Sauf donc tous les éléments doivent avoir une balise d'ouverture, une balise de fermeture, sauf l'élément vide. Donc كاين واحد النوع ديال لي زيليمون اللي كيتسموا élément vide بحال اي ام جي في لاش تي ام ال مثلا، ولا الانبوت هذيك اللي كتسد فيها، يعني ما فيهاش لو كونتوني. دونك اون بو افوار دي زيليمون امبريكي، يقدر نلقى في وسط هذا الكونتوني عاوتاني باليز وحده اخرى اللي تحلات. وهنا خصنا نردوا البال لي فيرميتور، سيتادير كنرد البال ان اخر وحده تحلت هي اللي خصها تسد في لامبريكاسيون، بحال كي كنا خدامين في لاش تي ام ال دائما. Les éléments ayant des attributs et d'autres cas qu'on va traiter au fur et à mesure dans ce cours. Donc هنا نقدروا نلقاو des éléments، نقدر حتى هاد لا باليز تكون فيها des attributs etc. en quelque sorte شي حاجه كتشبه الشكل ديال لاش تي ام ال. غير هنا لي باليز حنا اللي نقدروا نصوبوهم يكونوا عندنا وما يعرفوهمش ناس اخرين اكسيتيرا، ماشي دي باليز ستاندار بحال لاش تي ام ال 5 فيما مشيتي راه نفس لي باليز. دونك اكزامبل 1 مثلا عندي واحد لا باليز ليفر كنكتب فيها دي انفورماسيون، هنا اللي بغيت دو تكست سميتو دو تكست وكندير باليز دو فيرميتور. دونك هادي كيتسمى هاد ليفر كيتسمى ان اليمون عادي. كاين اوسي نقدر ندير باليز من هاد النوع اللي انا دائما باليز غتبدا بانفيريور فيها فيشي، مثلا سميت لا باليز فيشي وهنا عطيتها ان اتريبو كما كنعرفوا، هنا عطيتها مثلا لو لين ديالو وسديتها في نفس اللحظه، ما عندهاش باليز دو فيرميتور ديالها. دونك هذا نوع اولا مثال ديال لي زيليمون فيد، هذه كتشبه الاي ام جي اللي عندنا في لاش تي ام ال اليمون فيد. دونك اليمون فيد ما كيحتاجش انه يكون عنده باليز دو فيرميتور ديالو. هذا هو ليكزامبل الاول باش نديروا الفرق ما بيناتهم. ليكزامبل الثاني دونك ان دوكيومون بيان فورمي. بيان فورمي يعني نشوفوا مثال ديال واحد دوكيومون مكتوب بطريقه صحيحه. دونك دوكيومون باش يكون بطريقه صحيحه في الكتابه غادي خص دير له البرولوج، كي قلنا اقل حاجه فيرسيون، اللي بغى يزيد الانكودين يزيدها، كنسدو بهاد بوين دانتيروغاسيون، ما نديروش لي زيسباس. عندنا من بعد ضروري واحد لا باليز هي الاولى كتحل وما تعاودش، ها نتوما هنا ستاجير فيها اس ولقاها من بعد هي اخر حاجه بالساليت. دونك فوالا انا هنايا جي عندي ستاجير وباقي عندي ستاجير واحد اخر. فوالا دونك تري بيان عندي ستاجير اخر. دونك هنايا درنا ستاجير بالاس، ها هي اخر حاجه تسدات، ها هي ستاجير، وفي وسطها درت واحد لا باليز وحده اخرى ستاجير ما فيهاش اس، دونك ماشي هي نفسها. هاد ستاجير هذا غنسجلوا له معلوماته، دونك درت ليه النيميرو ديالو لو نون لو برينون على شكل دي باليز فيها الباليز دوفيرتور والباليز دو فيرميتور، وبيناتهم كنكتب لو تكست اللي هو المعلومه اللي بغيت انا نحتفظ بها. فاش ساليت المعلومه ديال ستاجير الاول غادي نسد لا باليز ديالو وغنفتح باليز وحده اخرى باش نونجستري عاوتاني ستاجير اخر، بحال كنكتب في ان فيشي سي كوم دو تكست، بحال كتكتب معلومات ديال شي شخص غير هي سو فورما باليز. دونك نفسها خدمت ستاجير اخر وما كاينش هنا النوسيون ديال لي بوكل ولا غادي يبقى عندك دو تكست. دونك غتكتب نيم اي تا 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 تسالي كتسد في الاخر خاصو يتسد لينا هذاك لو دوكيومون ديالنا اولا ليليمون راسين عندي حتى لهنايا صافي كيتسد لي هذاك ليليمون راسين. وي اسكو vous avez des questions حتى لهنا؟ je vais passer ندير واحد ليكزامبل دو تيست mais avant est-ce que vous avez une question؟ دونك شوفي معايا باغ اكزومبل حنا اون فا ان اكزامبل، كنجي كندير بوين دانتيروغاسيون، خاصني نكتب اكس ام ال صغيره، ندير فيرسيون ايغال 1.0 ولا بغيتي تزيدي الانكودين مرحبا، ما زدتيهاش ماشي مشكل، غادي نديرو بوين دانتيروغاسيون ونسدو سوبيريور. سا سي لو برولوغ. من بعد من وراه ككتابه كنقولوا لك حلي اي باليز، الا انت غديري غير مثال من عندك غتحلي اي باليز بالسميه اللي بغيتي. مثلا حنا شنو نديرو مثلا كور، سميت باليز كور. هذيك لا باليز الاولى اللي تحلات انا دابا فاش باش ما ندوخش الباليز فين ما نحلها كنسدها، هذه قاعده تعلمناها من لاش تي ام ال صافي. دونك هنا دابا كور جيت هذه ما خصنيش نلقى عاود كور مره اخرى تحلات وتسدات، صافي كتكون اونيك،
خاصها تكون اونيك باش تسمى اليمون راسين. فوسطها ندير اللي بغيت، ندير دي باليز مثلا نقول تيتر، هاهما ما كاينينش هادو تنختاروا فيهم دابا. نقولوا مثلا بروغراماسيون دي زابليكاسيون كليون ماشي كليون ويب كوتي كليون. فوالا نسد تيتر. فوالا انا ساليت عندي دوطخ انفورماسيون بغيت نسجلهم، نقدر نزيد مثلا نقول ليه انا بغيت نسميه ماس اورير، ما بغيتش نطولها درت لها ام اش، حتى حد ما كيمنعني. بغيت نسميها المهم اللي عندك هي ديك لا باليز كيما كتبتيها في لوفرتور تكتبيها في الفيرميتور. ميمكنش تكوني هنا دايره لها تيتر مينيسكول وهنايا تجي تخربقها في الكتابه، خاصها تكون نفسها. ميمكنش هنا درت لها ام اش وجيت انا من بعد وما عجباتنيش ودرت لها ماس اورير، لا ديك اللي غتسد هي ديك اللي تحلت. دابا هذا خطا صافي. دونك ها هي دابا فاش مثلا ساليت الخدمه ديالي سوفغارديت، هذا حنا تنقولوا كو سي ان دوكيومون كي ني با بيان فورمي كتابه سينتاكسيكمون غلط. علاش؟ حيت هو كان كيتسنى في هاد لا باليز هي اللي تسد ام اش، انت جيتي سديتي ليه باليز وحده اخرى. احنا غنشوفوا دوكيومون اكس ام ال كي قلنا فاش تنبغوا نصاوبوا نقدروا نخدموا اي ايديتور دو تكست عادي. من بعد فاش تنبغوا نفتحوه كنقدروا نمشيو نفتحوا شنو سميتو تيست، نفتحوه بالنافيغاتور. المهم تفتحوا بشي اوتي اللي فيه لو بارزور، والبارزور هو اللي كيديتيكتي لي زيرور دو سانتاكس. جميع لي نافيغاتور، حيت دابا حنا قلنا بان ليكسامل هو يستغل بور ليشونج ديال لي زانفورماسيون ميم في لي زابليكاسيون ويب. ف اغلبيه لي كلشي لي زيديتور راه عندهم، كلشي لي نافيغاتور راه عندهم البارزور ديال ليكسامل، يعني كيعرفوا يخدموا على ليكسامل. دونك انا باغ ديفو حيت تيستيت الصباح هو دابا غيعطيني كيتفتح ليا بالفايرفوكس. سينو نتوما كيتعطاكم بالبلوك نوت كتمشي كدير له اوفرير افيك وكتحلو بالفايرفوكس ولا داكشي اللي بغيتي. فوالا دونك ها هو دابا فاش تيتفتح ليا هو حنا بغيناه غير يبان لينا. شوف دابا عطاني ايرور، شفتو عطاني ايرور كيقول لي باليز نو كوريسبون با ا لاتوندو. كيقول لينا حنا هنايا شوفوا انا كنتسناك تسدي لي الام اش. دابا اولا قبل ما نصحح ليغور غندير كونترول سي غنهزها وغنمشي نشوف لي زوطخ نافيغاتور واش داروا كيعطيوني نفس الحاجه. هاي شفتوا دابا هذا الكروم كيقول لي حتى هو عطاني قال لي عندك ايرور في الربعه في الكولون 25 كيقول لك تاغ ميز ماتش. فوالا كيقول لك بروبليم ما بين هذيك لا باليز دوفيرتور وديك لا باليز دو فيرميتور ماس اورير. شفتي ماس اورير مع الام اش كيشرح كيحاول انه يشرح لك ليغور ديالك. فانت الا فهمتي ليغور كتمشي تتصححها دابا حيت هو ني با بيان فورمي. اوروزمون كو النافيغاتور بعدا راه ورانا الخطا ديالنا. الا درت ام اش مشيت عاوتاني هنا درت اكطواليزي، شفتوا هذا هو جهدنا لحد الساعه غيولي يبان لينا بحال هذا الشكل. ما تنتظروش حيت راه قلنا ما لوبجيكتيف ديال ليكسامل ماشي كنكريو لي باج ويب ولا دابا غنشوفوا من بعد فاش كيتستغل. حنا بغينا غير يبان لينا بعدا هكذا. شوفوا دابا فاش تنسد هنايا كيتسد يعني كيكون بحال شكل ديال اربر ديال لي زيليمون. اوكي فوالا حيت انا هادو هما اللي حاطهم في وسطو كيتكتب ليا كيبان ليا بحال كيعاود يبان ليا في النافيغاتور. هنا راه قالوا لي راه انت ما درتيش الستيل، حيت نقدروا ان شاء الله من بعد فاش نخدموا على الاكس اس ال تي هاد لو دوكيمون هذا نصاوبوه على شكل باج اتش تي ام ال وتكتب هنايا يعني على شكل طابلو مزوق اكسيتيرا. داكشي اللي بغينا حنا غنخدموه في الستيل من بعد. هذا هدف. سينو نقدروا نديروا به اشياء اخرى كي قلنا له ليكسامل ماشي الهدف ديالو غير ليوتيليزاسيون في الويب، نقدروا نخدموا به في بلان دوطخ اليمون. فوالا دونك هنا الا جيت لهذا الاخر حتى هو ها شفتوا الشكل كيكون مبدل وصافي. هذه تتسد كتفتح دونك تري بيان. ها هو الا بيان في. الا هزيت انا دابا هذا كور قلت انا عندي بغيت نسجل بزاف ديال لي كور دونك ندير اونطري ونقاد. هذا الكور هذا غادي نسميه مثلا بي او. قولوا لي دابا نتوما فوتر افي واش هذا لو دوكيمون il est bien formé. يلا جاوبوني هذا لو دوكيمون il est bien formé ou non. يعني واش فيه ايرور دو سانتاكس الا غنجربوا ولا ما غيكونش فيه ايرور. مادام نو ماشي نو فورمي ني با بيان فورمي. علاش؟ شنو هي ليرور اللي فيه؟
حاجة يمكن حلينا باليز وعاودنا حليناها جوج مرات. ماشي مشكل باليز تحليها جوج مرات، يعني التكرار تصاوبي بزاف ديال لي باليز ممكن. هنا كاين مشكل اخر، حنا شنو قلنا باش يكون بيان فورمي؟ خص يكون فيه البرولوج، هذا كاين فيه البرولوج، خاص يكون فيه اش ليليمون غاسين، هذا فيه ليليمون غاسين. شوفوا معايا مزيان قولوا واش فيه ليليمون غاسين. يلا اساي دو ريبوندر. ليليمون غاسين شنو قلنا عليه؟ ليليمون غاسين هو واحد لا باليز كي دوا تاتر هي اللي كتونكادري لو دوكيومون كامل، يعني هي الاولى كتحل وهي الاخرى كتسد. حنا دابا الا جينا نشوفوا اول باليز تحلات هي كور واخر باليز تسدات هي كور، مزيان. ولكن هنا شنو المشكل اللي عندي؟ كنقولوا بانها خاصها تكون اونيك، وحنا البروبليم اللي كاين عندي هنا انني عاودتها سي بون. دونك هنا المشكل اللي عندي انني عاود ما فيش ليليمون غاسين، اما احنا نشوفوا دونك ما فيش ليليمون غاسين، ما عنديش باليز اللي هي اللي تحلات وهي الاخرى تسدات بحيث ما كانتش مكرره. غنجي نتيستي هنا. فوالا ريغارد هنا كيقول لي دوني انكومبريهنسيبل ابري ليليمون دو دوكيومون. شتي كيقول لك هنايا لو كور فاش غادي يلقاه تبدل لاين 6. شتي فاش فوالا فاش هو دابا فاش كتبتي لي انت هذا هو الاول ظنوا انه برولوج، ظن اليمون غاسين، ظن انك انت كتفهم ان خاصك داك اللي بديتي بيه ما تعاودوش. فاش جيتي هنا عاودتيه وقع هو عنده لومبيغويتي. هذا دابا الفايرفوكس بعدا عاودنا حتى هذا نفس المشكل. ها نتوما اللاين 6 واخا لي ميساج يقدروا يكونوا مختلفين ولكن نفس ليغور عنده في اللاين 6. علاش كيقول لك اودي راه ما خاصكش تكرره؟ دونك انايا هنا مثلا الا درت سميت مثلا موديول، بغيت نخلي هذه كور ماشي مشكل، انا عندي بزاف لي كور كنقرا بزاف لي كور، اللي عليا هي ندير واحد الباليز اللي المهم ما تكررش. هاد الوسطانيين واخا يتكرروا، ها كور الاول ها كور الثاني بحال كي درنا في الكور ستاجير ماشي مشكله التكرار ديال اللي الوسط. بحال هنا فاش درت هاد ستاجير هذا عاودته، ولكن هاد لا باليز اللي فيها اس ما تعاودتش، هذا واخا يتعاود. دونك انا دابا فاش غنجي هنايا ندير كونترول اس، دابا نورمالمون هذا سي ان دوكيومون بيان فورمي. باش تنعرفوا دوكيومون بيان فورمي كنلقى مكتوب فيه البرولوج، كنشوف لا باليز الاولى اللي تحلات واش هي الاخرى تسدات الى كنزيد نفيريفي واش ما تعاوداتش. الا لقيتها معاوده كنعرف بانها خطا، خاص لا باليز الاولى اللي تفتحات ما تعاودش تسد في الاخر وما تعاودش في وسطهم. ماشي مشكل ديك الساعه الا خدمت على دي باليز معاودين ماشي مشكل. انا عندي 10 ديال لي كور راه غنسجل 10 ديال لي كور، عندي جوج راه غنسجل جوج. دونك انا غندير كوبي كولي ميم وغادي نزيد جوج ديال لي كور وحدين اخرين بي اس البروغراماسيون ستركتوري، ونزيدو مثلا او تي يعني ليسونسيال او تكنولوجي دو لانفورماسيون. دابا هذا سي ان دوكيومون بيان فورمي مكتوب مزيان ما فيه حتى مشكل الخطا. ها هو شفتوه فاش اكطواليزيتو مزيان. الحاجه الباليز اللي كتكون فيها دي سوز اليمون وسطها كتلقاوها حداها تيغي كتقدر تسدها الا بغيتي زعما تفهم، بغيتي تزيد توضح وصافي. فاحنا هذا كيفاش غنقراو؟ غنقولوا بان عندنا بليزيور موديول. اون ان موديول اللي كيتسمى programmation du structuré, programmation des applications web côté client. عنده في la masse horaire ديالو 180. deuxième PO في 120. un troisième le PS 120 و le quatrième le ETU اللي فيه 100 اللي فيه 80. حنا كنسدو ولا تنفتح غير بور لا ليزيبيليتي كما قلنا. حنا دابا باقي ما يلاه لو ديبي غنشوفوا من بعد ان شاء الله كيفاش نقدروا نخدموا على لا ميزون فورم. مي اسكو سي كلير اشنا هو دوكيومون بيان فورمي؟ هذا هو السؤال. انا نعطي مثال كي قلت لكم بحال دابا جيتي انت هنا ودرتي لهادي مع قوه الزربه ولا درتي تيتر، هادشي ما غاديش يغفروا لك ليكسامال حيت ليكسامال لي سونسيبل لا كاس. شفتيه
ما يدوزهاش لك، خصك ترد البال. هاي لاين ويتس. دونك غير خطا بسيط يدي لك كلشي، نركز معاه فاش تنكتب. نشوفوا مثلا درنا ليسباس، اي باينه من هنا راه ما بقاتش زرقاء، راه خطا، غير ليسباس يدير لي المشكل. شفتوا هذاك ليسباس يدير لي المشكل. يعني فاش نكون كنكتب انا راد البال اش كندير. انا كنتيستي لكم دابا في جوج ديال لي نافيغاتور، من بعد راه نبقى نتيستي غير في حاجه وصافي. شفتوا دونك يعطيني خطا. هنايا جيت مثلا هنا ودرت اسباس، حتى هي خطا كما كانت في الاول كاينه في الاخر. صافي باش ردوا البال. شفتوا كاع ما عطاك سي بون. دونك حيت غلطنا في البرولوج ما بقاش كاع كيبين لك داكشي اللي من وراه الخطا الاول. ردوا البال لهذا الشيء اللي هو المختلف على لاش تي ام ال. هذا لو لونغاج اكس ام ال ماشي متسامح، يعني مع ليسباس مع السوبيريور انفيريور اكسيتيرا، مع السدان. مثلا نتايا جيتي بحال دابا هاد التيتر هادي وما سديتيهاش بالحق، هاد التيتر دابا الا سديناها حتى من بعد تقدر غادي تدوز. بحال دابا درتي ليها بحال هكا، جيتي هنا وفي الترتيب حطيتيها هي هنا. دابا بحال دابا هذه راه خطا. علاش؟ حيت حنايا فاش كاين الخطا كنقولوا ان ام اش، بما ان الام اش تحلات خاصها هي اللي تسد. هو كيتسناك دابا هنا تسد الام اش، انت سديتي تيتر صافي. هنا باين مشكله غتكون. نجربوا يعني هذه مشكله حتى في لاش تي ام ال. فوالا شفتوا لاين 18. شوفوا هاي 18. يعني الترتيب ديال فاش تكون عندك ان بريكاسيون خصك ترد البال. لو اخر وحده تحلت هي اللي خاصها تسد. فاش جيت بغيت تسد بحال دابا كور من وراها تحلات التيتر، فاش نبغي نسد انا ما غنسدش كور، خاصني نسد التيتر الاخر اللي تحلت. ماشي مشكله انايا كنخدم ان بريكاسيون، يعني هنايا داير موديل وسطو درت كور الدنيا هانيه، ولكن انا فاش نجي وسطها درت التيتر ماشي مشكل. ولكن انا خاصني نعقل ان الترتيب كيتسدوا داك اخر وحده تحلات هي اللي كتسد الاولى. تري بيان. دونك هذا هو لو كور لحد الساعه اننا شفنا كيفاش بيان فورمي. فوالا دونك هنا قلنا حل واحد ليديتور تكست وكتب السطوره ديالك، انغوجيستري سو فورما اكس ام ال وتيستي مثلا في الانترنت اكسبلورر ولا في اي نافيغاتور واحد اخر اللي كيكون عنده البارزر. هذا الشيء هو اللي شرحنا دابا، هو اللي درناه انني تيستيت لكم. غير انا ما جربتش نفس المثال. حنا دابا حاولنا نكتبوا مثال اخر من عندنا باش نشوفوا بانه اي باليز كتبتيها خاصها غير تكون متبعه القواعد ديال الكتابه. راه حنا شرحنا القواعد الكتابه والانواع ديال الاخطاء الممكنه اللي ما غاديش تدوز لك. فوالا دونك هنا غندوز لواحد لا رومارك تري امبورطونط اللي هي الا كنتي انت باغي تخدم على في الكتابه ديالك، بغيتي دير هاد الرمز تاع انفيريور ولا سوبيريور ولا الاند ولا دير دي كاركتير سبيسيال اللي هما ديجا مستخدمين في لاش تي ام ال، كيفاش غادي في هذا في الاكسامن كيفاش غنخدموا. واخا دونك بلاتي كونترول اس مزيان. فوالا مزيان. دونك هادشي كله عندنا دابا مزيان. نجربوا حنا مثلا الاصغر. فوالا دونك هاد الاصغر حتى هي نورمالمون كتعطينا المشكل. نورمال الاصغر نفس الفكره، هي انها هي تستخدم لبدايه ديال باليز. كنبداو بها هنا فاش تكتبها بحال هكا وكانك بتبدا ليه باليز، ما كيفهمش راك بغيتي تقولي صغر مثلا من 200. اوكي دونك هنا فاش غنمشي نفيريفي كيعطيني هاد ليغور هكا، ما كيبغيكش تستخدم بها بحال. دونك الا مشيت انا درت اسباس نجرب. الا درنا الاسباس واخا درتي لاسباس كيعطيها لك خطا. سي بون. دونك هنايا اش تنقولوا في لو كور ديالنا؟ كنقولوا الا هادو كي سون انتردي نورمالمون خلقوا لينا مشاكل، فعندهم دي سامبول ديالهم ولا سكون فا ابلي بار لا سويت لي زونتيتي بريديفيني، رموزهم. عوض ما تكتب الكاركتير نيشان كتكتب الرمز ديالو. مثلا عند ال تي هي ليس دان اصغر من ليس دان وكدير بوين فيرغول، وهو عوض غادي تيكزيكوتا فاش غيتانتربريتا في النافيغاتور وغيعطيك هذا الرمز ديال الاصغر. ها نتوما هنا دابا الا درنا هذيك دارت لينا بروبليم بوين فيرغول. فوالا غادي نتيستيو. شفتوا هاي دابا تتعطى لينا عاديه. هنا فوالا هي اصغر غتعطى ليا بشكل عادي.
نشوفوا ثاني قلنا اكبر، احنا نورمالمون خاصها تخلق لينا مشكل ما خلقاتوش، نعاود نشوف. فوالا دونك هو هنايا دازت ليه نيشان، ماشي مشكل. لا في الفايرفوكس وفي الاخر وي سيبوزون واخا الا جيت ثاني مثلا ندير ليكزامبل ديال اند، هما كاينين بزاف ديال الرموز. نجربوا هاد الاند حتى هي غير كيكون فيها مشكل، وهاد الاكبر حتى هي نشوفها نعاود نتاكد منها. فوالا دونك هنا عطاني ايرور، غنفيريفيو على هاد الاند نرجعوا لو كور ديالنا غنلقاو هي كنديروا ا ام بي بوين فيرغول توجور. دونك ندير حداها ا ام بي بوين فيرغول. فوالا دونك ها هي دابا تكتبت لك الرمز ديال الاند. سي بون السوبيريور ديتيكتاه ليا اوتوماتيك، ما الا ما بقاش فيه مشكل جو سي با صافي. دونك المهم حنايا هنايا لا بارتي اللي كنبغوا نفهموا منها انه الا كانوا عندنا دي كاركتير ممنوع علينا نجيو نكتبوهم، هادشي راه كاين حتى في لاش تي ام ال فاش تبغيو تكتبوا لو كود. جو سيبوز ان اكزرسيس في ليكزامان كنت عطيتو لكم، يمكن ليكزامان الثاني الكونترول الثاني اللي كان خصك تكتب فيه لا باليز. هذيك لا باليز باش تكتبها يا اما كدير اسباس باش تطلع لك، يا اما كدير تعوض هذيك الانفيريور بالاند ال تي بوين فيرغول. ديما هذا هو الانتيتي ديالها، هو لو كود ديالها. سينو تقدر دير هاد الكود ديالها عوض ال تي دير ديال 60 حتى هي غتعطيك نفس الفكره. فوالا دونك اخر حاجه بقات لينا اللي هما لي كومونتير لي انستركسيون دو تريتمون اي لي سيسيون سي داتا. دونك اشنا هما لي كومونتير؟ الا بغيت ناجوتي لي كومونتير كما قلنا نقدروا نزيدوهم كوسوس وحده البرولوج ولا حدا لو كونتوني، فبحالهم بحال يعني عندنا في لاش تي ام ال كنستخدموا هاد الرمز ديال انفيريور بوين ديكسكلاماسيون تيغي تيغي، وتتخدم على الكومونتير اللي بغيتي تكتب. مثلا تدير التوضيح ديالك لشي حاجه، مثلا هنايا نجي وندير بوين ديكسكلاماسيون. شفتوا هنا كيعطيهم لك كومونتير، يعني غاديش يبانوا، ما يحاولش ان البارزور يفهمهم، غير دايرهم نتايا باش تانجستري دي انفورماسيون على لو كود. بحال دابا انا نجي هنا ونقول هذا ليليمون راسين. فوالا نانجستري اوكي. دونك ها هو ليليمون راسين كيكتبها لك وصافي. دونك حيت حنا دابا باقي ما درناش لي لا ميزون فورم، باقي ما خدمناش، هو ستا كومونتير تو سامبل ستا كومونتير. Voilà, donc commentaire qu'on peut ajouter si on veut. بالنسبة les instructions de traitement, donc elles permettent de fournir des informations supplémentaires sur le document aux analyseurs syntaxiques. Une instruction de traitement commence par donc كما قلنا قبيله او اي instruction. الحاجه اللي كتسمى instruction de traitement هي اي حاجه كدير لها انفيريور ولكن حداها كتزيد هذيك بوين دانتيروغاسيون. بحال البرولوج، هاد البرولوج نيت راه كيتسمى instruction de traitement. C'est bon حيت كيبدا بانفيريور بوين دانتيروغاسيون كيسالي بوين دانتيروغاسيون اكبر. دونك لا بلوز يوتيليزي دي انستركسيون دو تريتمون هو لو برولوج. ها هو المثال اللي عطينا هنا. نورمالمون حنا هادشي دابا غنشوفوها من بعد. علاش؟ لان مثلا الا بغيتي تزيد اون فو دو ستيل ولا بغيتي تعيط دي زيليمون تقدر تستخدم هاد، تقدر تحتاج هادو. دونك غنحتاجهم لشي اغراض اخرى حنا نشوفوا من بعد ان شاء الله كيفاش كنقدروا نخدموا بهم. اخر بارتي هي الا بغينا نزيدو دي سيكسيون سي داتا. دونك حنا كما قلنا بان ليليمون اولا الكود ديالنا اكس ام ال احنا عرفناه كيكون فيه برولوج، كيكون فيه اليمون راسين، تيكونوا فيه دي باليز عاديين، تيكونوا فيه دي زيليمون دو يعني دي كومونتير كنقدروا نديروا فيهم دي اكسبرسيون اولا دي انستركسيون دو تريتمون. اوسي كنقدر ندير فيه واحد البارتي سي داتا. سي داتا اشنا هي هاد السي داتا؟ هاد البارتي هادي cette session permet d'inclure des données textuelles, des exemples de code dans un document XML sans qu'il soit nécessairement nécessaire de substituer les caractères spéciaux par les caractères de masquage. دونك هنايا داكشي اللي كتكتب فيها كيولي يعرف نيشان بلا ما تبقى تحتاج دير هاد لي كاركتير هادو دو ماسكاج. الا كانوا خالقين لك المشاكل كتجي تكتب فيها لو كود نيشان. حنا نعطي واحد المثال.
دابا انا مثلا جيت لواحد في لي كور هنا وغادي ندير واحد السيسيون. فوالا هنا سي داتا كتكتب فيها داكشي اللي بغيتي. بونجور، دير الرمز اللي بغيتي 12 اي حاجه كتبتيها غادي تعرف عاديه. دونك كان اونغيستريها، نمشي نشوفو كيفاش غادي تبان لينا. ها شفتوا داكشي اللي كتبنا في السي داتا كيتكتب نيشان، سي دو تكست، كيتكتب بحال ان تكست، كيتهز نيشان، ما محتاج انت لا دير ليه لا هذيك الرمز ديالو لا والو، غادي يجي ويكتبوا لك. دونك هاد السي داتا كتنفعك حتى الا بغيتي تدخل اون بارتي دو كود. بحال دابا هذا باش نوريكم ليكزامبل، نقدروا نديروا مثلا اكزامبل دو فيشي XML وقدر تعطيه مثلا اللي بغيتي. نقولوا حنا ستاجير فوالا بارك علينا. هكا كتبت ليه انايا هاد لي باليز. فوالا سي داتا. دونك ها نتوما كما كتشوفوا كيجي كيكتبهم ليا كدو تكست. ها ماشي دي ما كيعتبرهمش ليا باليز. ها الباليز كي كتكون كيعتبرهاش هي باليز، هذه كيعتبرها هي غير دو تكست اللي كاتب. يعني انا الا بغيت ندير دي اكزامبل دو كود ولا نقدر نجي نكتبهم في هذا السي داتا، كتعتبر كوم دي دوكيومون او دي انفورماسيون تكستويل. Très bien. Donc ces data ne peuvent pas être imbriquées. يعني ما نقدرش ندير وحده وسط وحده. الا جيت مثلا هاد السي داتا هذه قلت انا ندير وحده وسط وحده راه ما تعطيهاش لك. فاش كتبغي تسد فوالا اون فوا كتسد هذه ما تعرفهاش، يعني ما يمكنش دير وحده في وسط وحده. سي بون عطيك ايرور، درنا لامبريكاسيون فوالا تطلع لك ايرور. علاش ما تيقبلش لك لامبريكاسيون؟ الوغ كو دابا الا خليتيها بلا ما تسدها ديك عادي غيعتبرها لك بحال هضره كتبتيها ما يعرفها لا سي داتا ولا والو، كيعتبرها لك كوم دو تكست. اوكي تري بيان. دونك دابا on va faire des exercices. Je vais essayer de faire هذاك le premier et le deuxième vite fait. Ou là je vais pas les faire, je vais vous donner un exemple. حيت هاد الدوزيام كيخدم على les attributs. Je vais vous laisser نتوما تخدموا على هاد les exercices تصاوبوهم ليا، من بعد نعطيكم انا لا سوليوشن. واخا دابا هذا الاول غادي نورمالمون تعرفوا تصاوبوه سامبلومون حيت سي لو كور. دابا هاد لو دوزيام غنحاولوا نخدموا على les attributs. فانا غنخدم لكم على هاد المثال. هنايا مثال هو انك تقدر تجي عند اي باليز هادي ودير ليها شي اتريبيو عادي انت تختارعوا بحال اش انا انت هنا تختارعوا. مثلا تقول ليه نو ايغال ودير اللي بغيتي. اوكي تقدر مثلا نجي كاع نقول اجي نحيد انا هاد ماس اوغير ونجي هنا ونديرها اتريبيو. دابا محدك ما مديفينيش الدي تي دي ولا الشيما، دير اللي بغيتي كلشي مزيان. نهار تحدد القواعد ديك الساعات غنبداو نتحاسبوا، وهذا الشيء هو اللي غنديرو ان شاء الله المره الجايه. دونك مثلا هنا دير ماس اش ايغال وتكتبها 180 عوض ما تكون ديرها هنايا لداخل كباليز تقدر ديرها كاتريبيو عادي ماشي مشكل. دونك هذا ما كاينش فيه المشكل. شفتوها ها هي كدوز لك ها هو اتريبيو كيتكتب بشكل عادي بدون اي خطا. واخا الكور الاول عندي في شكل والكور الثاني عندي في شكل اخر كيدوزها لك ما كاينش فيها المشكل. دونك انا هادشي اللي كاين يعني اون جينيرال هادشي اللي كاين. كنقدر يكون عندنا دي زاتريبيو، يقدر تكون عندنا اون باليز اللي يعني فيد بحال مثلا نديروا ليه بري واخا ما كوم سا سا فا مارشي عاديه. مهم بو امبورط سا سي ان اكزامبل. فوالا هذه باليز فيد او لا اليمون فيد. تري بيان. دونك نشوف معكم لي نونسي ديال ليكزارسيس. عندنا دو
on va faire le premier exercice اللي هو on souhaite écrire un livre. دابا هنايا ماشي بحال المثال اللي كان عندي في الكور قبيله، كنا غير كنتفقوا كنكتبوا سميت لا باليز اللي بغينا. دابا انا هنا غنعطيكم ايتود دو كا، يعني انا غنعطيك دو تكست اللي انت غاضطر تصوب منه دي يعني دي باليز سينيفيكاتيف. لي باليز اللي كنكتبوا كيكونوا سينيفيكاتيف. كنت كندوي على لي كور راه كندير كور، كنت كندوي على ليفر كندير ليفر، يعني كنكتب اسماء اللي عندها معنى باش يكون لو دوكيومون ديالي ليزيبل. هذا هو الهدف، ان الدوكيومون ديالك اكس ام ال يكون ليزيبل. دونك هنا كيقول لك بغينا نصاوبوا واحد لو ليفر اون يوتيليزو اكس ام ال، يعني نونجستريو معلومات ديال الليفر بحال كيف المثال في الكور انجسترينا المعلومات ديال ستاجير، ولا هنايا في هذا المثال اللي درت معكم انجسترينا المعلومات ديال الكور. دابا هنايا كيقول لك بغينا انجستريو لي انفورماسيون ديال واحد لو ليفر، ساشون كو ان ليفر ايت اون ستركتوري اون سيكسيون، يعني الليفر فيه دو سيكسيون او موان، جوج ديال لي سيكسيون، اي en chapitre فيه جوج ديال لي شابيتر au moins et en paragraphe وفيه دو باراغراف au moins. ليفر كيكونوا فيه جوج ديال لي سيسيون au moins، يعني يقدر يكون 3 ولا 10، المهم على الاقل جوج ديال لي شابيتر وجوج ديال لي باراغراف. ان ليفر doit contenir liste ديال لي زوتور، ليفر خصو يكونوا فيه واحد ليست ديال لي زوتور avec le nom le prénom، يعني يكون فيه ليست ديال لي زوتور، كل اوتور نكتب له لو نو البرينون ديالو. تو لي زيليمون دواف بوسيدي ان تيتر، كاع لي زيليمون اشنا هي اليمون هما لي باليز، اي اليمون خاص يكون فيه تيتر sauf لو باراغراف كي كونتين دو تكست. الباراغراف بوحدهم اللي غنكتبوا فيهم دو تكست عاديين، ستادير بحال هذا عادي غير دو تكست. Voilà, proposer une structuration XML de ce document. حاولوا انكم نتوما تصاوبوا واحد لو فيشي XML اللي كيجاوب على هذه المشكله هذه، يعني كي على هاد الشروط ان ليفر يكونوا فيه جوج ديال لي سيسيون او موان، يكون فيه دو شابيتر او موان، دو باراغراف او موان، يكون فيه ليست ديال لي زوتور، كل اوتور عنده لو نو لو برينون ديالو، يكون جميع لي هاد لي زيليمون السابقين فيهم تيتر الا الباراغراف اللي فيه غير لو تكست نيشان. ابري هنايا في ليكزامبل قال لنا ديروا جوج ديال لي زوتور، جوج ديال لي سيسيون، جوج ديال لي شابيتر par session et deux paragraphes par chapitre. نتوما غتفهموا، حاولوا معاهم وغادي تشوفوا كيفاش. فوالا دونك حددت لكم جوج، لان حنا ملي درنا جوج او موان يقدر الواحد يدير 20 غيبدا كيكبر لينا حنا في ليكزامبل. حنا بغينا غير اكزامبل بور دير كو vous avez compris. ليكزارسيس الثاني هو كيتبازا على هذا الاول، كيقولوا لينا هنايا on souhaite compléter la structure du document XML de l'exercice précédent par les attributs nom et prénom pour les auteurs et titre pour le livre. يعني هنايا دابا كيقولوا لينا غنحولوا لو نو والبرينون ديال لي زوتور يوليو دي زاتريبيو. بحال انا كي جيت هنا في هذا المثال قبيله وعوض ام اش ما بقات عندي كباليز، جيت ودرتها كاتريبيو، حيدتها نقصت عليا ديك الباليز وكتبتها كاتريبيو. وهما نفس الفكره هنا، قالوا لك غادي نخدموا على النون البرينون والتيتر يكونوا دي زاتريبيو. صافي دونك les sessions et les chapitres. Voilà, analyser la structure du nouveau document. حاول تصاوبو تبدل هذا باش يصدق لك هذا الثاني. نتوما سوفغارديو الاول بوحدو عطيوه الثاني بوحدو. وكيقول لك ياتيل دي سامبليفيكاسيون بوسيبل، واش نقدروا يعني نسامبليفيو لي طاش كثار. فيريفي على دو ليديتور كو فوتر دوكيمون اي بيان فورمي، يعني غديروا بحالي تونجستريو وفاش تجربوا في ان نافيغاتور يكون يصدق لكم ما يكونش فيه دي زيرور. هكذا غيكون عندكم لو دوكيمون بيان فورمي. الا كان لو دوكيمون بيان فورمي دونك غنكونوا سالينا لوبجيكتيف ديالنا وفهمنا مزيان هاد ليطاب الاولى باش نقدروا ان شاء الله ننتقلوا في المرحله الثانيه نصوبوا اكس اس دي او لا دي تي دي باش يولي عندنا لو دوكيمون فاليد. مزيان